الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان

لا زد له ولا مثل له ولا مثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وقلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد قال الله تعالى في والفرقان العميد ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولا ذكر الله أكبر وقال تعالى واحمر أهلك بالصلاة واستبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك وعلى عاقبة للتقوى وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عني ولو آية قال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة المفتاح الجنة فقد قال الله تعالى في شأن حبيبه ومحبوبه وما مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد دمجيد محبت الصدر اللهم بارك على وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي زدني علما ربي زدني علما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولين. وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين